السلام عليكم. إذا بدك عنصر درامي قوي في أي لعبة فيديو بدون شك راح يكون الانتقام هو اللي بيخلي كل الأحداث تمشي بسرعة وبدون توقف. الانتقام هو دافع ما بتقدر توقفه بسهولة، وأحيانا بكون السبب وراء تدمير كل شيء حول المنتقم حتى لو كلفه حياته. ولما يكون مع الغضب بكون الانتقام أعمق وأعقد، وأحيانا بغير كل تصرفات الشخص مع الجميع، وبالذات مع لعبة The First Berserker خازان. اللعبة مش بس عنصر درامي، ولكن القصة فيها جوهر وراء الأحداث اللي بتخليك تتساءل عن كل شيء. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسى اللايك وتعليقك الجميل، وإذا كنت أول مرة بتشوف القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. القصة بتدور عن الجنرال السابق خازان. هذا الجنرال أنقذ إمبراطورية بيلوس من هجوم تنين ضخم هائج، وكان معه صديقه المقرب أوزاما بنفس المعركة، ولكن فيما بعد تم اتهام خازان بالخيانة، وبنفس الوقت تم قتل صديقه أوزاما. خازان مر بتعذيب قاسي بحيث أنه تم قطع أوتار إيديه قبل ما يتم نفيه لجبل هايناخ الثلجي. مع بداية القصة وخلال نقل خازان للجبل بتصير اللحظة الحاسمة. بشكل مفاجئ تتدخل قوة غامضة اسمها شبح السيف. هاي القوة الغامضة بتخلصه من قيوده وبتسيطر على جسده في نفس اللحظة. كانت الحوافز وراء القوة هاي لسه مش واضحة، لكن مهمة اللاعب هي انه يكتشف كيف يهرب من هاي الكارثة ويواجه الجنود والوحوش اللي بتطلع فجأة على الجبل. طبعا اللعبة مبنية على سلسلة دنجن اند فايتر من شركة نيكسيون، وبتستمد منها تأثيرات ضخمة. خازان نفسه ظهر قبل هيك في لعبة دنجن فايتر اونلاين، لكن هون هاي هي قصته الحقيقية واللي مليانة بالقسوة. هذا الشيء كان واضح من خلال طريقة اللعب. اللعبة بتعتمد على عناصر مشابهة لألعاب زي دارك سولز، مثلا مقياس التحمل والهجمات الخفيفة والثقيلة وقدرة كسر الدفاعات، وفي نقطة استراحة واللي بتسمح للاعب انه يستعيد طاقته ويكمل المغامرة من جديد زي ألعاب السولز بالضبط. آلية اللعب في The First Berserker خازان جاية مع بعض الأفكار المشابهة لألعاب مثل سيكيرو شادوس، وخصوصا في النظام المميز لصد الهجمات. التوقيت الصح للصد بيكون له تأثير ضخم في طريقة اللعب. لو ما صديت الهجمة بشكل مضبوط راح تخسر جزء كبير من تحملك، ولو خلص التحمل عندك راح تكون في وضع ضعيف ممكن يكلفك حياتك، خصوصا في معارك الزعماء. لكن لو صديت الهجمة بشكل دقيق تقدر تنفذ التحايل، وهي ميزة بتخليك تسوي هجمات قوية وتقلل من قوة العدو. في البداية ممكن تحس إنه الأمور بسيطة، بس في الحقيقة اللعبة فيها نوع من الغرابة. مثلا ما في شريط تحمل زي بعض الألعاب الثانية، وبالتالي أي خطأ في الصد يعني استنزاف لصحتك، وهذا راح يخلي المعركة أصعب. لكن بنفس الوقت التوقيت الصح بيخليك تقدم وتتخطى التحديات بسهولة أكبر. التحدي هذا هو اللي بيخلي اللعبة ممتعة وتحفزك تظل مستمر. تجربة النسخة التجريبية كانت مليانة متعة، خصوصا إنه فيها 3 فصول من القصة. أول فصل كان عبارة عن تعليم مع معارك ضد أعداء وزعماء مثل ياتوغا اللي بعلمك كيف تكسر أجزاء جسم العدو وتتجنب الهجمات الخطيرة. ومن خلال هذا الفصل تبدأ تفهم الأنماط المختلفة للقتال وتتعلم كيف تتعامل مع الأعداء القويين. أما في الفصل الثاني هون اللعبة بتبلش تكشر عن أنيابها، لأنه خازان بيضطر يمر بممر العاصفة عشان يواجه 3 تجارب لطرد شبح السيف. في هالمرحلة بتكتشف أسلحة جديدة مثل السيف العظيم الثقيل اللي بتميز بالقوة ولكنه بطيء في الحركات. هذا السيف بيساعدك تتغلب على الأعداء بهجمات قوية، بالإضافة لأسلحة بتتيح لك هجمات بعيدة المدى وقوية جدا. مع تقدمك في اللعبة بصير بإمكانك تفتح مهارات جديدة بتأثر على أسلوبك في اللعب، مثل مهارات الأسلحة زي شحن الهجمات أو التنقل بين الهجمات الثقيلة والخفيفة. كل سلاح عنده مميزاته الخاصة. السيوف المزدوجة مثلا تقدر تشحنها بسرعة عشان تدمر الأعداء بشكل أسرع، بالمقابل السلاح الثقيل بترك جروح قوية في جسم العدو. لا ننسى المهارات الخاصة واللي بتضيف نكهة جميلة للقتال، مثل مهارة الزوبعة واللي من خلالها بيرتفع خازان للأعلى وبنقض على أعدائه، أو مهارة عديم الرحمة، وهي سلسلة من الهجمات السريعة بتزيد سرعتها مع كل ضربة. هالقدرات بتغير تماما طريقة التأثير في المعركة، وبتخلي اللاعب يقدر يختار الأسلوب اللي بيناسبه، واللي بيعطيك جمالية أكثر في استخدام المهارات. المعارك مع الزعماء، لأنه في زعماء بضيفوا تحديات كبيرة بسبب تنوع أسلحتهم وهجماتهم المتنقلة، واللي بتتطلب منك تركيز عالي وتخطيط دقيق. في البداية ممكن المعركة تكون صعبة، بس مع مرور الوقت بتتعلم كيف تغير بناء شخصيتك وتختار الأسلحة المناسبة لمواجهة الزعيم. اللعبة فيها خاصية جمع الغنائم، يعني بتقدر تلاقي أسلحة ودروع جديدة تعزز دفاعك، ومع تقدمك تكتشف قطرات نادرة ممكن تدمجها عشان تحصل على مكافآت قوية. وفي كمان شغلة أتوقع اسمها حجارة الروح، واللي بتقدر تدمرها عشان تحصل منها على مكافآت دائمة.
الرسومات بتعكس بشكل كبير الأجواء المظلمة والتاريخية للعبة، وخلال التمعن في الشخصيات راح تلاحظ إنه فنها بيجمع بين الأنمي والواقعية. يعني ممكن تشوف شخصيات بتشبه الأنمي بس التفاصيل واضحة كثير. الألوان الداكنة مثل الرمادي والأسود في الغالب هي المسيطرة على المشهد، وهذا بعطي اللعبة طابع من الحزن والغموض. لما نركز في شخصيات اللعبة راح نلاحظ إنه كل شخصية عندها تفاصيل دقيقة بتساعد على بناء الشخصيات بشكل حقيقي، سواء من ملامح الوجوه أو الملابس أو حتى الحركات. الشخصيات ما بتخليك تشعر كأنها مجرد رسومات على الشاشة، لأنه فيها لمسة عمق وتعبير عاطفي. أما بالنسبة للبيئة فاللعبة بتقدم عالم غني ومتعدد الطبقات، يعني بوفر لك تحديات استكشاف مستمرة، لأنه زي ما شفنا اللعبة بتبدأ في الجبل الثلجي والمليان بالصخور والثلوج، وكل شيء حواليك بيشعرك بالوحدة والبرد وكأنك عايش في عالم قاسي. بس لما تنتقل لمرحلة ثانية راح تشوف تغييرات كبيرة بالبيئة، مثل القاعات الكبيرة المظلمة والممرات الضيقة، وكل مكان في قصة لازم تكتشفها. يعني اللعبة راح تقدم تنوع بالبيئات ومش راح تكون محدودة بمكان واحد. الأجواء اللي بتصنعها الرسومات ما بتقتصر على المظهر بس، لكنها بتتزامن مع الموسيقى التصويرية. اللعبة فيها موسيقى بتخلي اللاعبين يشعروا بالتوتر والخوف أحيانا، خصوصا في المعارك الكبيرة أو الأماكن المهجورة. هذا كله بيزيد من الإحساس بالغموض والترقب، وبيخلي كل خطوة من خطواتك في اللعبة مليانة بالتحديات. بالنهاية بالرغم أنه اللعبة لسه ما نزلت بشكل كامل وما في موعد محدد لإصدارها، إلا أنه النسخة التجريبية أعطتنا انطباع جيد، والمطورين ورجونا قديش إنها مليانة تحديات وفيها أسلوب لعب مشوق، والشخصيات رائعة والقتال معهم ممتع. وإذا كنت من محبين ألعاب السولز فهي اللعبة راح تكون خيارك المثالي. أتمنى أن المقطع ينال إعجابكم، لا تنسوا اللايك والاشتراك، فعلوا جرس التنبيهات، ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.